السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome my dears grade 6 in language schools math is fun with شيماء سعيد. وكالعادة لو انتوا بتشوفوني لأول مرة اوعوا تنسوا تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان توصلكوا إشعارات بجميع الدروس اللي هتنزل على القناة أول بأول وكمان المراجعات. بفكر حضراتكم ان انا بشرح الماث لجميع الصفوف وجميع المراحل، المنهج القديم والمنهج الجديد. كل اللي عليكم ان انتوا تتجهوا لقائمة التشغيل وتختاروا الصف اللي انتوا حابين تسمعوا فيه الفيديوهات وهتقدروا توصلوا للليسونز بسهولة. ودلوقتي عشان ما اطولش عليكم يلا بينا نشوف lesson 1 بيتكلم عن ايه. Today we will talk about meaning of the ratio. A ratio is a comparison between two quantities by division. Ratio يعني نسبة، والنسبة هي مقارنة بين كميتين باستخدام القسمة. A ratio is a comparison between two quantities by division. طيب أنا ليه جبت الديفينيشن بتاع الراتيو؟ لأن بيجي في أسئلة الكومبليت. A ratio is ويسيبك تكمل، علشان كده لازم تكون عارف معنى النسبة ايه. تعال نشوف example يوضح لنا أكتر. If دعاء has 20 pounds and نهى has 30 pounds, we can compare between what they have using ratio. معانا دعاء ومعانا نهى. دعاء كان معاها 20 جنيه ونهى كان معاها 30 جنيه. لو أنا عايزة أقارن بين اللي معاهم هما الاتنين باستخدام الراتيو اللي هي النسبة هيكون بالشكل ده. What نهى has to what دعاء has equal 30 to 20، لأن نهى هي اللي كان معاها 30 ودعاء اللي كان معاها 20 equals 3 to 2 in the simplest form or in its simplest form، لأن احنا عملنا ال both terms divide 10. ال first term اللي هو what نهى has وال second term what دعاء has. في الراتيو بنقول 2، بنقول what نهى has to what دعاء has. اوكي، هل معنى كده ان نهى معاها 3 pounds ودعاء معاها 2 pounds؟ لا، مقدار اللي مع نهى بيتناسب مع مقدار اللي مع دعاء بنسبة 3:2، بمعنى ان كل 3 pounds موجودين مع نهى في 2 pounds قصادهم موجودين مع دعاء. So 30 to 20 equal 3 to 2 in its simplest form. What نهى has equal 3/2 of what دعاء has. The ratio between two numbers equals the first number over the second number in its simplest form. لو أنا حابة أجيب الراتيو بين أي عددين هقسم العدد الأول على العدد التاني، وطبعا أحط الراتيو دي أو الديفيجن دي في simplest form يعني في أبسط صورة. For example, look at the figure below then complete. Here we have red units and yellow units. Number of red units over number of yellow units equals, here we have 1, 2, 3, 4, 5 red units. And we have another 3 yellow units. So the ratio between number of red units and number of yellow units equals 5:3. What about the ratio between yellow units and number of all units? Pay attention. The yellow units اللي كانوا عندنا كانوا 3 والnumber of all units معناها عدد كل اليونتس سواء كانوا red أو yellow. 1 2 3 4 5 6 7 8 كلهم 8، يبقى هنكتب الراتيو 3:8. 3:8. Now complete using the following figures. عندي مجموعة من الأشكال وحابب إن أنا أكمل الأسئلة الخاصة بالراتيو اللي موجودة على الأشكال دي. أول حاجة we have equilateral triangle
مثلث متساوي الأضلاع, its side length 5 cm. After that we have a circle with radius 3 cm and a rectangle with 2 dimensions 6 cm and 2 cm, and we have a square with side length 2 cm. عندنا مثلث متساوي الأضلاع طول ضلعه 5 سم، وعندنا دائرة نصف القطر بتاعها 3 سنتي، وعندنا مستطيل أبعاده 2 سنتي و6 سنتي، وعندنا مربع طول ضلعه 2 سنتيمتر. وحابين إن احنا نبدأ نحل الريشيوز اللي موجودة عندنا. The side length of the triangle 2، بنقرأ النقطتين فوق بعض دول في الريشيو 2. The side length of the triangle to the radius length of the circle. السايد لينث للتراينجل اللي موجود عندنا كام؟ 5 سنتيمتر. طيب الراديوس للسيركل اللي عندنا كام؟ 3 سنتيمتر. So the ratio is 5 to 3. 5 to 3، يعني بنقرأ النقطتين دول مع بعض بكلمة 2. لما بترجمها بقول النسبة هي 5 إلى 3. بنقولها in math 5 to 3. The side length of the square to the perimeter of the triangle. السايد لينث للسكوير عندنا كام؟ السايد لينث للسكوير كان 2 سنتيمتر. طيب البريمتر للتراينجل كان كام؟ How can we calculate the perimeter of the triangle? This is an equilateral triangle, so we can multiply the side length by 3, or we can add 5 to itself 3 times. 5 times 3 equals 15, or we can say 5 plus 5 plus 5 equals 15. What about the side length of the square? The side length of the square equals 2, so the ratio is 2 to 15. ال2 جبناها منين؟ ال2 بتعبر عن السايد لينث بتاع السكوير، طول الحرف للسكوير عندنا 2 سنتيمتر، والبريمتر للتريانجل حسبناه بنقول ان ده equilateral triangle، يعني مثلث متساوي الاضلاع، فانا ممكن اخد سايد لينث واحد بس واعمل له times 3، or we can say 5 plus 5 plus 5, add 5 to itself 3 times. 5 plus 5 plus 5 equals 50. So the ratio between the side length of the square and the perimeter of the triangle equals 2 to 15. The diameter length of the circle and the length of the rectangle. The diameter length of the circle? 6. Excellent, because the radius is 3 and the diameter equals twice of the radius. So the diameter equals 6. What about the length of the rectangle? The length of the rectangle also is 6 centimeter. So the ratio is 6 to 6, which is 1 to 1. تاني مهم جدا ان انا اقول الجزئية دي، ناخد بالنا جدا. هو مديني في السؤال هنا او في الشيب اللي موجود قدامنا هنا الراديوس ب3، بس لما جه يطلب ما طلبش الريشيو بين الراديوس واللينس بتاع الريكتانجل، طلب الريشيو بين الديامتر القطر كله. عشان كده انا هحسب الديامتر لينس للسيركل، اعمل 3 multiply 2 equals 6. انا كده حسبت الديامتر ب6. تعالوا نشوف اللينس للريكتانجل. انا عندي الريكتانجل has 2 dimension، الويدث بيكون الاقصر اللي هو 2، واللينس الاطول اللي هو 6. انا عندي هنا الريشيو هتكون 6 to 6. لو انا حابه اكتبها في السمبلست فورم هنعمل ال both terms divide 6 هتبقى 1 to 1، لان انا لازم اكتبها في its simplest form. Now in the opposite figure, a rectangle is divided into small squares. Find the ratio between the blue parts and the red parts. ناخد بالنا ان الريكتانجل الكبير ده اتقسم لمربعات وكلها متساوية في المساحة، والمربعات دي تم تظليل أجزاء منها باللون الأزرق وباللون الأحمر، والمطلوب مني دلوقتي أجيب والمطلوب مني ان انا احسب الريشيو بين البلو بارتس والريد بارتس. لو انتوا ركزتوا كده هتلاقوا ان الفيرست شيدد بارت is half of the square. اول جزء مظلل عندي بالريد بارت ده نص السكوير، فلو انا خدت 2 منهم هيعتبر سكوير واحد.
لو خدت 2 من دول برضو هيعتبروا سكوير واحد، يعني أنا بتكلم في 2 سكويرز من 15 سكويرز، كلهم كام؟ كلهم 15 سكويرز، فالريد بارتس 2 over 15. What about البلو بارتس؟ أنا عندي واحد كامل أهو، سكوير كامل بلو، ولو خدت الجزء ده المظلل اللي هو half of the square زودته على الهاف التاني of the square هلاقي عندي 2 squares برضو من 15، يبقى الريشيو 2 over 15 to 2 over 15 which is 1 to 1. Now choose the correct answer. 16 carrots to 1 فدان، يعني 16 قيراط لما نجيب النسبة بينهم وبين فدان. انتوا عارفين ان الفدان فيه 24 قيراط، فبالتالي انا لو عايزة احول لازم احولهم هما الاتنين لنفس اليونت، لازم يكونوا بنفس اليونت، نفس وحدة القياس، علشان اقدر اجيب الريشيو بينهم. ومعلومة ليكم، ما نقدرش نجيب الريشيو بين minute وسكند، دقيقة وثانية، لازم احولهم هما الاتنين للسيم يونت. هحول المينت للسكند يبقى هما الاتنين سكندز وابدأ اجيب بينهم الريشيو. ما ينفعش اجيب الريشيو بين سنتيمتر وكيلومتر، لازم احول الكيلومتر لسنتيمتر او العكس وابدأ اجيب الريشيو بينهم. لازم يكون الريشيو بين حاجتين من the same unit. So I will convert one فدان to be 24 carats. يعني هحول الفدان الواحد ده عشان يكون 24 قيراط، بالتالي انا بجيب الريشيو بين 16 و 24. 16 to 24. We will divide both terms of the ratio by 8. 16 divided by 8 equals 2. 24 divided by 8 equals 3. So the ratio is 2 to 3. Now the antecedent of the ratio 3 over 7 is 3 or 7 or 10 or otherwise. انتوا عارفين ان antecedent معناها الفيرست term، antecedent معناها الفيرست term وconsequent معناها السكند term. فمقدم الريشيو بتاعتنا، مقدم النسبة بتاعتنا هو ال 3، فاحنا هنعمل circle على ال 3. antecedent the ratio between the side of the square to its perimeter. الريشيو يعني النسبة بين السايد لأي سكوير والبريمتر بتاعه. انتوا عارفين ان قانون حساب البريمتر للسكوير عبارة عن السايد length times 4. The perimeter of the square equals the side length times 4. So the ratio between the side length and the square and the perimeter of the square equal 1 to 4. طيب لو غير لي السؤال ده وجاب لي في الأول البريمتر وفي الآخر السايد length، هختار إيه؟ هختار 4 to 1. يعني لو قال لي the ratio between the perimeter of the square to its side length كنا اخترنا 4 to 1، لكن بما انه قايل في الاول السايد length of the square to its perimeter هنختار 1 to 4. وخلوا بالكم ان السؤال ده بيتكرر كتير جدا. Now write the ratio between two numbers in each of the following in its simplest form. هنكتب النسبة بين الأعداد الآتية في أبسط صورة. علشان أكتب أي ratio في أبسط صورة كأني بالظبط بعمل simplify fraction، يعني divide both term by the highest common factor between them. هنقسم الطرفين أو الحد الأول والحد التاني على العامل المشترك الأعلى اللي موجود بينهم. أنا عندي 19 وال 114. لو أنا مش عارف الفاكتورز ال 114 أنا ممكن أستخدم الفاكتورايزيشن عشان أقدر أعرف. فال 114 is an even number, so we can divide it by 2. The first prime number 2. So 114 divided 2 equals 57. 57 is divisible by 3, so we will divide 57 by 3, the second prime number. 57 divided by 3 equals 19. 19 is a prime number, so we will divide 19 by itself. 19 divided by 19 equals 1. كده أنا عرفت إن ال 114 عبارة عن 2 times 3 times 19، يعني 6 times 19. عشان أكتب ده في الsimplest form هنخلي ال 19 زي ما هي
ونحول ال 114 ل 19 times 6 زي ما احنا شفنا كده من الفاكتورايزيشن. عرفنا ان ال 114 عبارة عن 6 times 19. طب انا هستفيد ايه من الكلام ده؟ هستفيد ان انا اعمل cancelled لل 19 من ال first term وال second term، او ان انا اعمل divide both terms by 19. هيفضل عندي في النيميريتور 1 وهيفضل عندي في الدينوميناتور 6 or antecedent 1 and consequence 6. So the ratio in its simplest form equals 1 to 6. 1 to 6. What about 36 over 72؟ نفس الفكرة، أنا همسك ال 72 وأعمل لها factorization. 72 divided by 2 equals 36. مش محتاج أكمل خلاص، لأن أنا كنت محتاج أعمل ال 36 اللي في ال first term cancelled مع ال 36 من ال second term، فبالتالي كتبت ال 72 as a multiplication of 36 and 2 as a product of 36 and 2. So 36 over 36 times 2 equals 1 over 2, which is 1 to 2. As a ratio in its simplest form, 1 to 2. The last one here we have 15 over 75. Okay, 75 equals 15 times 5. So we will write 15 as antecedent as it is, and write 75 as a product of multiplying 15 by 5. Now cancel 15, and the rest is 1 over 5, which is 1 to 5 in its simplest form. The ratio equals 1 to 5 in its simplest form. Another question. In one of the classes of the first grades, the number of boys is 15 pupils and the number of girls is 23 pupils. Calculate the ratio between the number of boys and the number of girls. تعالوا نفهم القصة دي الأول. In one of the classes of the first grade، يعني في إحدى الصفوف الأولى، كان النمبر of boys 15 pupils، كان عدد الطلاب في الفصل الأولاد 15، والنمبر of girls is 23، وعدد البنات اللي في الفصل 23. عايزني أحسب الراتيو between the number of boys وال number of girls. كل اللي احنا هنعمله هنكتب number of boys to number of girls. number of boys 15 to the number of girls اللي هم 23. 15 to 23 دي ratio في simplest form، لأن 23 عندي prime number، فبالتالي مفيش أي common factor between ال 15 وال 23. The second question, find the ratio between the number of girls and the number of all pupils in the class. يعني عايزني أجيب النسبة بين عدد البنات وعدد الطلاب الكلي اللي في الفصل، بنات على ولاد. طيب عدد البنات عندي كام؟ عدد البنات عندي 23، هو اللي قال لي number of girls is 23. طيب the number of all pupils، أنا محتاجة أحسب number of all pupils الأول، إن أنا أقول 15 plus 23 اللي هي كام؟ 38. يبقى لما نيجي نكتب number of girls to number of all pupils equals 23 to 38. 23 to 38. 23 اللي هي number of girls اللي اداها لي في السؤال. طب ال 38 دي جبتيها منين يا مس؟ لأن هو قال لي all pupils، و all pupils دي لازم نعمل plus لل number of girls وال number of boys، يعني هنقول 15 plus 23 which is 38. Now from the opposite figure complete. Number of red balls to number of blue balls. Here we have 3 red balls and 4 blue balls. So the ratio between number of red balls and number of blue balls equals 3 to 4. لأن ال red balls كانوا 3 وال blue balls كانوا 4، يبقى هنكتب الراتيو 3 to 4. هنكتب الراتيو 3 to 4 والراتيو دي في simplest form.
What about the number of blue balls to number of red balls؟ البلو قال لي البلو الأول، يبقى لازم نكتب العدد بتاع البلو الأول اللي هو 4. 2 اللي هما النقطتين اللي فوق بعض دول بقول عليهم 2. النمبر of red balls اللي هما 3. 4 2 3. Number of red balls to number of all balls. الريد كانوا كام؟ كانوا 3. طب all balls كانوا كام؟ كانوا 1 2 3 4 5 6 7. هجمع ال 3 على 4 يبقوا 7. يبقى لما يقول لي number of red balls اللي هم ال 3 to number of all balls هنقول 3 to 7. Now from the opposite figure complete. Number of shaded bar to number of all parts. زي ما انتوا شايفين الشكل اللي قدامنا في بعض السكويرز shaded مظللة والبعض الآخر غير مظلل، فهو بيقول لي هات لي النسبة بين عدد المربعات المظللة والعدد الكلي للمربعات. طب المظللين عندنا كانوا كام؟ 1 2 3 4 5. Number of shaded parts 5. طيب number of all parts كام؟ كلهم كام؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. So the ratio between number of shaded parts to number of all parts equals 5 to 12. How can we calculate the ratio between number of unshaded parts to number of all parts؟ عايزني هنا أحسب الريشيو بين عدد المربعات الغير مظللة للعدد الكلي للمربعات. طبعا أنا عندي number of unshaded parts 1 2 3 4 5 6 7. دول ال7 هم اللي غير مظللين. طب number of all parts كام؟ كان 12. عشان كده الريشيو هنكتبها 7 to 12. Find the ratio between number of shaded parts to number of unshaded parts. هنا عايزني أجيب النسبة بين عدد المربعات المظللة لعدد المربعات الغير مظللة. المظللين اتفقنا إن هم كام؟ 5. طب الغير مظللين اتفقنا إن هم 7. يبقى الريشيو هتكون 5 to 7. وبكده أنا وصلت لنهاية درس الريشيو. حاولت أغطي لكم كل الأفكار، سواء كانت مسائل على figures بيجيبها وبيطلب منكم إن انتوا تحسبوا الريشيو، أو كانت حتى مسألة مكتوبة زي number of pupils in a class، أو كانت both the ratio in its simplest form. هي دي التدريبات على أول درس معانا مع مفهوم الريشيو. لو عجبكم فيديو النهارده ما تنسوش تدعموه باللايك والشير والكومنت محفز. اشوفكم الليسن الجاي على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.